الحوالي يعطاك 50 درهم. سير سير اودي، الله يوصلك بخير، سير. oui، السلام، شحال ديال المازوط؟ انا دير شي 50 درهم، دير. كاين ال WC لداخل؟ كاين. هاد الحمار عندك هذا راه يطيح. المصيبة راه من قبيلة وانا جاي الدار معاه، إلا لا يطيح ليا. هاد البقرات مهمين، مالي مخلصيني مولاي مخلص ليها 50 درهم. مشكلة مع هاد الحمار هذا. نقول لك راه كاين ال barrage، راه صدق مخلص عليه كتر. ما عرفتش دروك يا وليدي كيفاش ندير، تنشوف نحيد هاد الحمار هذا ينقص عليا. صدق موقفيني les gendarmes، مخلص خطية. تبان لي لا ما عندك فكرة واحدة اللي طاحت ليا في بالي. هاد الحمار عندك 50 درهم اللي غدير essence تكبي فيه. ضرب لي شي وقيده هو ما تبيعش المولاه ويرجع لدوار طيارة. تفكوك لا من l'essence لا من خطيه ديال les gendarmes. يلا الا فكرة مزيانه. جرب جرب. ليك 20 درهم واتسانالي. ركب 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 على طوموبيلتك اصاحبي وتبع هذا راه قمش الطريق السوق وراه ماشي طريق الدوار. انا الفكرة ما تخيلي مشي ليا دوك انا مولاي اصاحبي كي غندير؟ تا دوك انا غتبي غتجيبي ليا الحمار جمعت خدمة ليا 50 درهم ديالي. اصبر اصبر الحاج غنشوفوك شي فكرة، اصبر. يلا ندير شوية الفو اخرجي ليا. واش من الفكرة هادي عطيني؟ علاش الحاج ما دير شي 20 درهم ديال l'essence 76؟ درهم ديال l'essence 76 دير. ليك 20 درهم واتسانالي.